بنات، رجعت وياكم فيديو جديد. هالمرة شنو مسوية اني؟ مرقة شجر ويا عدس وشوية لحم، خطوات كلش بسيطة وسهلة. تعالوا خل اراويكم الخطوات. انا اول خطوة خليت الضلوع وشوية ورق غار وياه حتى اسلقه، وهنا انا منقع العدس ويا ليمون على مود الغازات. تمام، من تنقعون اي بقوليات تحطون ويا ليمون يروح الغازات من عنده، ما يسوي اي نفخه. انتظر هذا ينسلق وارجع لكم. وياكم بعد ما انسلق، هسه حطيت هنا بالجدر قطرتين زيت، هنا سوب اللحم. تمام، وهنا عندي مثل ما قلت لكم هنا العدس، okay، وهنا الضلوع، وهنا قطعت بصلة على شكل شرائح، وهاي عندنا الشجر. تمام، ماجي وكركم فقط راح اخلي، واكيد الملح. بسم الله الرحمن الرحيم. هسه راح احمس. اوي sorry، وقع. احمس البصل شوية يتحمص واذبن عليه الضلوع. هسه راح اذب هذا فوقه حتى يخفف شوية. راح اتركهن يصيرن شوي يتحمسن، يصيرن حمر، بعدين ارجع. عندي كلش زين ما شاء الله، البصل والضلوع. هسه راح احط عليه العدس، احط العدس كله وارجع لكم. وبهيجي كملت عندي ما شاء الله تبارك الرحمن، بسم الله الرحمن الرحيم. سهلة وسريعة وتجنن الطعم مالتها وبس والله. واللي هنا ينتهي وياكم الفيديو حبايبي. شكرا على حسن المتابعة، والحمد لله على النعمة، والله يزيدها يا رب العالمين. bye bye. كملت مي وحطيت الكركم، هسه انتظره على راحته يستوي، ما راح يطول وياي وما راح ياخذ وقت ابدا. سلسلة عندي بهاي الطريقة. هسه راح شو اسوي؟ احط الشجرة عليه. بسم الله. راح احط الماجي همينه. تمام. راح اتركه شوية همينه حتى الشجر عندي شوية ينمرد، واكمله مي وكركم. هسه كملت، لسه ما سيطرت عليه لان الكاسة ثقيلة علي. المهم هسه راح اسلقه بالمي اللحم نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. كمل السلق مالته وبعدين نكمل الخطوات، بس خليه ينسلق العدس أكثر. هاي بنات، رجعت وياكم فيديو جديد. هالمرة شنو مسوي اني؟ مرقة شجر وعدس، وبهاي الطريقة كلش طيبة وخطوات كلش سهلة. بالمناسبة أنا كنت أبد ما أحب الشجر، أبد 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 نهائيا، بس من قمت أسوي بهاي الخطوات البسيطة وصحية طبعا، وكلش طيب وسهل كلش. تعالوا خلينا نشوف وياكم الخطوات.